فطار جدة وليلة وترية، وإن شاء الله تكون ليلة قدر. وإن شاء الله ندعي مع بعض دلوقتي إن شاء الله تنزلوا بالسلامة بإذن الله، كل العالقين وكل الخروج والعودة كل الزيارات تنزلوا بإذن الله مصر بإذن الله في أقرب وقت ممكن يقضوا العيد ويعيدوا في مصر بإذن الله. تكون النهاردة بإذن الله ليلة وترية، والمطر شغال والبرق شغال والرعد شغال بإذن الله. بإذن الله ترجعوا مصر سالمين وعارفين بإذن الله. الله أكبر. يا رب ربنا يشفي كل مريض يا رب، ربنا يشفي كل مريض يا رب. ينزلوا مصر سالمين وعارفين بإذن الله، ويزيل الغمة يا رب، يا رب يزيل الغمة علينا يا رب يا رب.